أحد السلف أظن عبد الله بن مبارك دخل عليه أحد أهل البدع وأراد أن يتكلم، قال اخرجوه عني. ثم لما سئل يعني يستغربون مع إمامته، قال انظر مع إمامته، قال خشيت أن يطرح شبهة تجلجل في صدري حتى أموت. كثير من الشباب ما يبالي ويسمع وينظر ويشاهد وتدخل على قلبه الفتن ولا يبالي. وكان أحد السلف يمشي مع ابنه فمروا بصاحب بدعة من أهل الضلال فأراد أن يتكلم، فقال لابنه أدخل إصبعيك في أذنيك، فأدخل ابنه إصبعيه في أذنيه. فلما تكلم الرجل التفت إلى ابنه وقال يا بني أشدد حتى لا تسمع ولا كلمة. هذه وصية. فكيف الآن بالشاب المسكين الذي لا علم له أو الشابة التي لا علم لها ويجلس في القنوات والمواقع ينظر ويشاهد ويدخل هنا وهناك؟ هذه من أعظم أسباب الفتن وأعظم أسباب المرض. ولهذا ينبغي على الإنسان أن يغلق المنافذ حتى يسلم بإذن الله سبحانه وتعالى.